إن عملية السكر في جسم الإنسان بالنسبة لله سبحانه وتعالى هي عملية بسيطة للغاية، ولكن معقدة جدا جدا بالنسبة للإنسان. ومن المعروف أن السكر ينتقل إلى خلايا الجسم من خلال الدم، فيتحول الطعام الذي نتناوله لسكر ومعروف باسم الجلوكوز. ومن المعروف أن السكر من أهم العناصر التي تعمل على إنتاج الطاقة، ولدخول السكر للدم لابد من توافر شيئين اثنين، وهما شيئين مهمين للغاية، وهما الأبواب المستقبلة للسكر على سطح الخلايا ونسميها بالمستقبلات، والشيء الثاني هو توافر الأنسولين الناتج عن جهاز البنكرياس لفتح المستقبلات. في حال توفر هذين الشيئين في الجسم سيوفر الطاقة لجسم الإنسان من خلال دخول الجلوكوز للخلية، وإن لم يتوافر فستموت الخلية. وهناك أعراض كثيرة وعلامات تدل على إصابتك بالمرض. في هذا الفيديو نقدم إلى حضراتكم من قناة كل جديد حول العالم الأعراض التي تظهر مدى إصابتك بمرض السكري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن داء السكري من الأمراض المنتشرة في كل بقاع الأرض، فهو ليس مرض نادر أو مرض صعب تواجده، إنما هو موجود بالوراثة أو بعوامل خارجية أخرى سببها اختلال توازن هرمون الأنسولين لعدم قدرة جهاز البنكرياس إيصال السكر للخلايا. ومرض السكر نوعان: إما سكري لعدم قدرة الجسم على إفراز هرمون الأنسولين، أو النوع الثاني أن الجسم ذاته لا يصنع الأنسولين، والأخير منتشر كثيرا، وبهذا يبقى السكر متواجد في الدم لعدم وجود القدر الكافي من الأنسولين. والآن نتعرف معا على أهم الأعراض التي تدل على الإصابة بمرض السكري. أولا، التبول بشكل متكرر، مما لا شك فيه أن التبول المتكرر يدل على وجود التهاب بالجهاز البولي، كما يدل على الاستهلاك المفرط للسوائل. لكن في حالة عدم وجود هذه الأسباب فمن الممكن أن يكون التبول علامة من علامات الإصابة بداء السكري، لأن الجسم حينها يحاول التخلص من الجلوكوز غير المستخدم عن طريق البول. ثاني أعراض الإصابة بمرض السكري هو الشعور بالعطش. بما أن الجسم يفقد الكثير من السوائل بسبب التبول المتكرر، فمن الطبيعي جدا أن يشعر المريض بالعطش الشديد. ثالث أعراض الإصابة بمرض السكري هو الرغبة الشديدة في تناول الطعام، سواء كان هناك ارتفاع أو انخفاض بمستوى السكر في الدم، فهذا يعد اضطرابا في الجسم، لأن الخلايا في الحالتين لا تأخذ كمية السكر المضبوطة، وبالتالي ترسل للدماغ معلومات تشعر المريض بالجوع ورغبة كبيرة في الأكل أيضا. رابع أعراض الإصابة بمرض السكري هو جفاف الفم. يدل الإحساس بجفاف الفم على وجود مشاكل صحية خطيرة، فهو ليس دليلا على جفاف الجسم فقط، بل يمكن أن يكون دليلا على الإصابة بداء السكري من النوع الثاني. كما يؤدي جفاف الفم إلى مشاكل كبيرة جدا باللثة والأسنان. خامس أعراض الإصابة بمرض السكري هو الإرهاق. بيعد الإرهاق المزمن من الأعراض التي لا يجب التغافل عنها، فإن لم يكن هذا التعب نتيجة لمجهود حركي كبير فهناك احتمال كونه واحدا من أعراض الإصابة بداء السكري. وهناك معلومة مهمة، وهي أن ما يسبب التوتر لمرضى السكري هو قلة النوم بسبب حاجتهم دائما والمتكررة للتبول في خلال الليل. سادس الأعراض هي مشاكل في الرؤية. بتعتبر العين من الأعضاء الأكثر تعرضا لمضاعفات مرضى السكري، فالسكر يؤدي إلى تغير في شكل العدسة مما يجعل رؤية المريض غير واضحة. والأمر الأكثر خطورة هو أن السكري في حالات متقدمة من شأنه أن يؤدي إلى العمى لا قدر الله، وإلى أمراض أخرى أكثر خطورة. سابع أعراض الإصابة بمرض السكري هي الالتهابات. مرضى السكري معرضون للإصابة بالتهابات على غرار الفطريات المهبلية والجلدية والتهابات الجهاز البولي، لكون هذه الأخيرة تنمو بشكل أكبر في بيئة ذات معدل عالي من هرمون الأنسولين. ثامن الأعراض للإصابة بمرض السكري هو تنميل الأطراف. هذا العرض ناتج عن تأثير السكري على الأعصاب، وهو مؤلم جدا، لذلك يجب أخذ الأمر على محمل الجد، لأن تطوره يؤدي إلى اضطرابات لا تحمد عقباها.
تاسع أعراض الإصابة بمرض السكري هو زيادة أو فقدان غير مفسر للوزن. هذا العارض ناتج عن عدم قدرة الجسم على استخدام الأنسولين بسبب السكري، فالجسم يلجأ في بعض الأحيان للبروتينات المخزنة بالعضلات من أجل أخذ الطاقة اللازمة، مما يفقد المريض الوزن بشكل سريع. وفي بعض الحالات يحدث العكس، إذ ترتفع رغبة المريض في الأكل وبالتالي يزداد وزنه. عاشر الأعراض التي تدل على الإصابة بمرض السكري هو صعوبة التئام الجروح. من الصعب جدا التئام جروح مريض السكري، وذلك لأن السكر يؤثر على الأوردة والشرايين مما يجعل شفائها صعبا. ومن أجل تفادي الإصابة بداء السكري خاصة النوع الثاني يجب تجنب كل ما يؤذي الصحة كالسجائر واستهلاك الدهون المشبعة والأطعمة المصنعة، كما يجب أخذ الحيطة والحذر والعمل على إنقاص الوزن في حالة السمنة بشكل سريع. كل هذه المعلومات كانت عبارة عن بعض الأعراض التي تدل على الإصابة بمرض السكري. أتمنى أن تكون المعلومات أفادت حضراتكم، وإن شاء الله نلتقي في فيديو قادم بإذن الله. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.